عليكم حبايبي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم راني جيتكم فيديو جديد تاع غاتو او بوم. نخليكم مع لي زانغريديون. غادي نبداو بالبيض. عندنا 4 تاع البيض هامينا، راك تشوفين البيض تاعي يكون كبير. دي فاي تلقاي الداخل زوج لقيتي زوج تنقصي، ولقيتي حبه حبه تكملي نورمال 4. وغادي نبدا قدامكم نكسر البيض. بسم الله بسم الله. فوالا انا البيض كي تاعي كبير فيها زوج. غادي نزيد هذه صافي، عندي 4. سي با لابان نزيد هادو زوج. فوالا نبدو البيض تاعنا. نحبسو نديرو السكر، نزيدو عليها السكر عندنا 300 غرام تاع سكر. ها هنايا انا عبرت بهادو الكيسان، درت في البالونس تاعي جي ميزوري 350 غرام تاع سكر، قسمتها في لي دو فيغ هادو. فوالا ندير الكاس الاول والزوج ونخلط. نخلط شويه وغادي ندير الفاني فاني. فوالا راني طلعتها بالباتيغ. هذا غير البيض طلعتها بالباتيغ تيولي لك لا كولور بلون. انا ما تولاتش لا كولور بلون باسكو درت غوم تاع الاورانج. دونك غادي نكمل لو ريست. عندنا 2 بو ديال ياغورت. انا اختاريت اكتيفيا تاع مونغ وتاع ربارب. فوالا ça dépend de votre goût. vous avez le choix. ديرو ناتور ديرو سكري كيما تحبوا. un pot le gramme تاع لو بو 125 غرام. 2 بو صافي 250 غرام. عندك هامينا ديريهم كي طلعي البيض تاعك. غادي نفرغه قدامك. نزيدو لو دوزيام. فوالا فو خلطي الميلونج تاعك دوسمون باش ما تكسريش البيض اللي طلعتيه. je casse pas les œufs que tu l'as dessus déjà. راني خلطتها هاوينا. هذه سي 100 مليلتر تاع زيت. 100 مليلتر تاع زيت زيدي هكا عليه ثاني. continue mélange تاعك toujours. voilà تشوفي فيا كي ميلونجي à cette façon. ok voilà il faut bien mélanger parce que الزيت يبقى لك من تحت. il faut pas. هنا عندي 350 غرام تاع فرينه بلس 2 ساشي تاع ليفي شيميك غادي نديرها عليها. سي لا دوزيام. وهذا سي فاني اون بودر. كما قلت لكم هذه سي 350 غرام تاع فرينه مع 2 ساشي دو ليفي شيميك بلس une cuillère à café en poudre فاني بودر. فوالا غادي نديرها هنايا. ديجا راني صفيتها. غادي نبدا نديرها على ليكي تاع البيض والاخر ونخلطها. بسم الله. il faut pas doucement باش الكاطو تاعك بعد كي يطيب يجي بيان رومونتي. سينو لا بديتي غير تخلطي نابورت كومون غادي تهبطي داك لي زوف اللي طلعتيهم بيان.
فوالا هاي وين كيما قلت لكم خليها سور كوتي كلكو سكوند با بوكو. لا وعندنا زوج حبات تفاح هاهم وين غادي نقيهم ونقطعهم دي طرونش. اوكي وكي نقطعهم غادي ندير عليهم هذا لو زيز دو سيترون تشوفوا فيه راه هنا. نبدا نكت التفاح تاعنا بسم الله. بون انا قلت لكم زوج حبات انايا شفتهم صغار راني زدت حبه معاهم. نتوما لا التفاح تاعكم التيغون سي با لا بين تدو 3 بياس دو غير 2 بياس با بليس. فوالا غادي نوريكم كيفاش نقطعهم بسم الله. قسميها اون دو متنسيش تقلعي هذا لي نوع تاعها من الداخل دوسمون دوسمون باش ما تلقاش با لا فورم تاع لا بوم تاعك. لا دوزيام غادي تقطعيه على سات فاصون غادي نوري لك قدام. شوفي سات فاصون وديرهم شويه رقاق ما رقاق ما غلاظ هذا هكذا. غادي نكملهم كاع ونولو باش نوريك كيفاش نستفهم. هاوينا راني كملت التقطاع تاع التفاح قطعته كاع. شتي ديك الحبه تاع السيترون اللي عصرتها راهي هنايا غادي نديرها كاع فوق هذاك التفاح اللي قطعته هذا. ميلونجي كاع هذاك تدخلي بيان السيترون فيه. انا ديت شويه من اللي قطعتهم هادو قطعتهم هكا دي بتيدي غير صغيرين سا ديبون سي با اوبليجي دي بتيدي قطعيهم كيما تبغي هكا في دي بتي مورسو وديريهم في الميلونج تاعك تاع الكاطو. غادي نديرهم هنا قدامك نعاود نخلط الميلونج تاعي ندخل داك الكاطو داك باردون اللي شتيني كي دخلتهم كاع هذوك لي مورسو تاع التفاح اللي قطعتهم. دروك غادي نفرغ نفيرس لو غاتو تاعي دون المول. جي ديجا بريباري مون مول اللي لا لا بابي كويسون من تحت نفرغ فيه الميلونج. يفو نعطيكم ان كونساي فو كي تفرغي الكاطو تاعك جامي تعاودي كيما هاك تفرغي. Faut faire jamais faire ça. Faut remonter le moule تاعك tout haut وتفرغي ماشي لو مول. الريسيبيون تاعك اللي يكون معمر الكاطو ميلونج طلعيه بيان فوقا وفرغي ديريكت باش يجيك كاع على طليه وحده. سو كي دير تفرغي سوغ لو كوتي ولا تهبطي الريسيبيون تاعك وتفرغي في المول غادي يجيك ماشي بيان ايطالي. غادي انا كملت انا دوك نوري لك كيفاش نصدفوا لي مورسو تاع التفاح. اوكي ها هو هنا غادي نبدا بسم الله. غادي تبدي كي من هكا راك تشوفي غادي نبدا نستف فيهم كاع كي من هكا. كنت موالفه نديره سوغ لو مول غون ندير هاد الخطره بدلته درت كاري ولا شي خاطرك كما تحبي. يفوا ديريه كاري المول ولا ديريه غون ولا ديري كما تحبي نتيا. نقول نكمله كاع نستفهم ونوليكم. فوالا راني هنايا ستفته كاع تشوفوا فيه. قبل ما غادي ندخله للفوق عندي هذا السكر تاع القرفه جيسبر راك تشوفوا فيه مليح. ديجا خدمت به لي بغيوش الا شفتوا لا فيديو تاعي. وينا غادي نديره من الفوق فوق لي بوم يعطيك واحد الكو مانيفيك سورتو لودور كي بدا يطيب. سي با لا بين دو تسبليكي va imaginer toute seule dans vos têtes.
فوالا هاوينا صايي. غادي ندرك ندخله للفوغ. لا كويسون سي 180 degrés pendant 20 jusqu'à 30 minutes 40 minutes. faut laisser bien cuire. فالي با تبانيكي ولا تتقلقي عليه ولا تحلي لو فوغ تاعك. خلي حتى كي تشمي ديك الريحه بيان تبدي تشمي فيها بيان. حلي شويه وشوفي لا راهي غومونتي بيان كوم الفو. اوكي هيا كي يطيب نولو ان شاء الله. هاي وين خرجناها من الفوغ. بون لي بوم كارام على الانتيريور. دروك نتليها كاع من الفوق بالكونفيتور. انا كعملتها بالكونفيتور. دروك غادي نديرها لي زاموند ايفيلي. Je l'ai grillé dans le four. Voilà, il est là. هذا الديكور tu as le choix. ديري اش تحبي. Un gâteau aux pommes. Le décor c'est les amandes effilées. Voilà, هذا هو اخر الصورة للجاتو تاعنا. هنا لا نخلو شويه يبرد ومن بعد نقسم لكم ان مورسو بيان كوم يلفو. هاي من بعد ما بردت مليح دونك غادي نقسم لكم مورسو تشوفوه. فوالا راني قسمت لكم مورسو بوم راكم تشوفوا فيهم. تجي مهشه مقطنه شابه مليحه بنينه. هذيك بالصحه والهنا وان شاء الله تاكلوها وانتم فرحانين.